هيا روح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته زبائن الكرام، تصوموا بالصحة والهنا وتفطروا بالصحة والهنا إن شاء الله. جبنا une nouvelle gamme تاع les couffins، voilà couffin des couleurs جدد و un prix جديد. زدنا قدرنا نطيحوا منهم شوية من عند ال fournisseur. تسمى كنا حاطينهم 480، نحينا منهم 100 رجعناهم 380. D'accord، هام les couleurs تاعهم 380 380. ها شوف الفوشيا هذه واش مليح، قدام لهم يشوفوها، تزيها في الفوشيا وفي l'argenté، la finition تاعها سكر. طيب وكاينه في البوردو مطروزه، هذه في ال rose argenté doré le bleu turquoise argenté في ال bleu turquoise. هذا ما كنزيد les couleurs الاخرين، نعطيك les couleurs الاخرين à part le modèle هذا. Le modèle هذا c'est un autre prix à part هذا باش نساعد. هذا 580 mais الباقي 380 le reste. C'est bon. هذه الزوامه يعيدوا على رواحهم. وقت العيد دوكا normalement اللي تدي العروستها كلها هذه تكفيها بزاف عليها. كسوه بشماق شوية سكر شوية صابون حجره وهذاك قدام. اول بصله حقها دي البصله، ديرها البصله. قفة بصله مثاليه. صحيح. ايه.